السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل متابعي قناة يوميات أبو براء. اليوم إن شاء الله ننقل لكم سوق المواشي بسوق الأربعاء لآخر سوق قبل عيد الإضحى بتاريخ 6 جويلية 2022. رايحين نضربوا دورة إن شاء الله ونشوفوا الأسعار. يقولوا راهي رايحة تنخفض نوعا ما، ولكن على العموم بقت الأسعار على حالها، وتقدر في سوق اليوم 3,500,000 تشري كبش. الأسوام راهي تتراوح من 3,500,000 الليل حتى 7,500,000، 8 ملايين. ربي يوفقنا ويوفقكم إن شاء الله، وربي يتقبل منا ومنكم. كما لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وال partage للقناة. والسلام عليكم. استنى استنى استنى. روح أعطوه 5.5. يا الله خلاص ابيعوا لكم، خلوكم خلاص اصور عليها بعد هكا تنظور. أعطوه 6. السنة هذه أعطوه 6 ملايين ثانية. هذه واصلة. هذا أعطوه 5,300، أعطوه 5,300، هذاك 5,300. ذاك عطونا 5,200، هذا عطونا 5,200. 5,300 في السنة هذه. ثانيا وعلى ليش أعطاهم 5,300. ما كانش مش عطوك، عطونا سوام، عطونا 6 5,200، عطونا 5. معلش هذه أعطاها 27، هذه أعطاها 27,700,000. هذاك مازال ما سموش. أعطوه 6 هني. حتى كنا 6 ملايين. حط الوراق هيا عمر. وصل. ما عمر سنان يعني جاي هاك هاك يا حماد هذيك. كلهم أعطاهم 6 ملايين. هاكا هاكا سيدي هاكا يرحم والديك، ربي يبارك فيكم ويحفظكم يا اخوان ويجزيكم البركه ان شاء الله. ايوه يلا شكون الزبون؟ قديش؟ قديش يا اخي؟ هم سويت سمن عين السومان. أعطوه 6 في 4 خيار، أعطوه 6 في 4 خيار. 6 ملايين في 4 خيار. هذا ما أعطوه 6.5. عطوه 6.5. منو واش شو؟ هذا ما 6.5. أعطوها 4. والله هذاك كان علي شوفها شوفها. باع ب 43، أعطوها 4 وبيع 43. حتى بالنسبة لك هذا وين أعطوه 6600. ماكش يبيع الزينة يا خويا بشوتكم يا بكار انتم ماشيين نيتكم. نجيب هذاك بكار باذن الله تربح قلت لك باذن الله. ها ارجعوا رواحكم غيرك ارجعوا رواحكم. يعني هذول زمنية يلا يزينا هيا خذ اسمها خلي للبيع ب4 ملايين. الله تبغى تنقرد انت. هيا اللحية هيا اللحية. مش عادتوني الحلال. 100 كان بعتنا انا هنا عادتوني 39 غير 100. اي كان بعد اضرب. هاي اللحية اللحية للبيع ب4 ملايين. يا ما تكونش قاسي يا وجه الربا. شفت هذه الطرق هنا حبس 45 أعطوه 45. هذا شات 24 و 25 تم البيع. 24 و 25. حفوفي أعطوها 4 أعطوها 4 ملايين. أعطوها 41. أعطوه 41. أعطوه 38 جم. 38 جم. وباع زوج. 38 جملة. كرة ما راجل. اياه انا نجيب التاكسي. وباع 38. اعطونا 4 و200 وبعنا منه واحد، بعنا ب 4 و150. 4 و200. 4 و200. الكباش هاضم الخيار تاع احمد باع ب 47 و 48. 4,800,000 وكان ب 4,700,000 الخيار تاعهم. وتو عطيناه 4 وكان 4,200. كل انواع والاشكال. 2. تم شراء هذه الأضحية. هذا ب 54 تم شراءه. تم شراء هذه الأضحية ب 5,400,000. سمحنا معه. أعطوه 7,600. هذا 7,600. أعطوه 7,600. أعطوهم منا. 10 بعنا منها 3. خروف اعطينا 36 وبيع ب 37. ما بعناش 36 بيعها 37 100. تم بيعهم 5 ملايين. تم بيع هذه السلعة ب5 ملايين. تم بيعهم 5 ملايين. 3 ملايين على شات. 3 ملايين. خرفات 3 ملايين هنا. 3 ملايين خرفات. هاي يروح الحديث هناك. على شات 3 ملايين. قال لي مانيش خالص هكا. 3 ملايين. يا بركة. 32 علوش اعطينا 32. هذا اعطينا 32 علوش. كان نقول لا مازال يا فيه الدراهم. 57 ونص. اعطاه 57 ونص. 5,750,000 على علوش هذا. ثاني أعطوه 45. 4,500,000. ثانية 4,500,000. 4,500,000. ثانية. علوش 35 و50. هذيك مش 26. 35 و50 والناجح هذيك 26. 35 و50 هالعلوشة هذه هذيك 26 الناجح. أعطانا 3. أعطاها 4. أعطانا 6. أيوة مشاريع والله. إيش؟ وش قال لك مغادي كاش بالكوز؟ براكيس زلي احمد، زلي احمد و تم شرائهم 35 3,500,000. لا 7 هذا لا مستهون انا. لا ربي يبارك عمو. يوصل ما تكتب ندور ونحط المغاد هي خلاص طبعا. شوف انت باش ديك الشيء هذا تعرف يا ودي انا ما قلتلكش. تخيل انت باش هذا تم شراء ب 35. تو باش يدور من غادي محمد. يا والله خايف على صبعي يا باي. اعطاه 14 2. 14 فيهم 2. 7 1. هذاك عطاه 7 ملايين. ما شفت ولا حاجة انا يشدوا بها. شريته وخرجه. تم الشراء ب 42. 4,200,000. تم الشراء ب 4,200,000. هذا الخروف. هاي شد كبشك تو جديد جديد كروس. علوش. عطوه 4. هذاك 4 و250، هذاك 4 و250 وهذا 4. اللي شاد برك. هذاك 4 و250. شوف من مغادي بتاع الجهة الأخرى. وهذا ب4 و250، وهذا 4 و350، 4 و350، وهذا 4 مليون، 400 و350، وهذا ب4. علوش هذا عطوه 41. لا لا، نظافة والسماح شو معك؟ 4 ملايين و100. هذا تاعك عكوني. لا لا، شريف صاحبي. كبتك 41. حتى اللي كبت راح. هذه ماشي. 4 و100. داير الكيف وين هذا؟ أعطوه 5.5 جمال، أعطوه 11 مليون و500 فيهم الاثنين، 11.5 فيهم الاثنين. ها؟ كعب لا. ما سموناش بالكعب وسوق. 11 مليون و500 الاثنين. من بعد 11.5. 11.5 بالزوج. معناها 5 ملايين و750. 5 ملايين و750 كل واحد.